خليني اخلي ريحه على مود تطلع بالفيديو. هلا حبايبي، شلونكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله بخير. تعرفون اكيد. حبايبي، اليوم التحدي مالتنا من 800 دولار، وهو شنو؟ مو هسه تاخذ منك هاي العفو، مو هسه. حبايبي، بس خلينا نعطيكم معلومة سريعه. تشوفون هذا الرجال عمره بحياته ما تدخل بسالفة اذا ما حلها. اشبغ معاك. قوي هاي. يلا تعالوا الملعب وخلينا نسوي تحدي. لا تنسى تدوس على الدقمه مالتنا. اشتراك و like. اضغط على الدقمه، اضغط اضغط لك دوس. هسه حاليا احنا بالملعب، والتحدي راح يكون من 800 دولار. مثل ما تشوفون، ضرغام مغمض عينه بالشال. ساين وين؟ هيا خلينا نقول وصله، نقول شال. المهم، ضرغام راح يصد اول واحد، واني اللي راح اشوت عليه الجزاء، okay؟ المهم حبايبي، مصطفى ستار رجع لكم وبقوه، وان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله 5 مليون ما بقى له شيء، مو؟ مو. يلا حبايبي، انا راح اضرب الضربة الاولى وادعوا لي. واحد، اثنين، ثلاثه. لا. 1، 2، 3. يوم ما قرصن الزنبور بالمنطقة الحساسة. ثم قرصت الزنبور بالمنطقة الحساسة. يوم الدعابل والرمن صارن بكبر الطاسة. ثم قرصني الزنبور بالمنطقة الحساسة. حر. ثم قرصني الزنبور بالمنطقة الحساسة. هاي، الحمد لله على السلامة. الله يسلمك. لك برجل صدي، لك برجل صدي. جبناها وجت ويانا، جبناها وجت ويانا، جبناها وجت. هي هي. والله العظيم انا جاي استاهل وياه. هو عاد عبالي نسيت انا ال 100 دولار. لا لا، ارجع. الله الله، وهاي 100 دولار المصطفى ستار جبار محمد باهر. ما ضربت. الله، اصلا مو جول. ها، واحد، اثنين، ثلاثة. لا، من خرب حتى حظي. اثنين، ثلاثة. ها، شلون يعرف ايده بايدك يا اخي؟ الله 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 الله، يا ترشتقن، يا معقدهم، يا مرعبهم، يا مخوفهم. لا لا والف لا. شنو هذا؟ ما هذا الحارس؟ هذا ليس حارس. اصلك ذكرتني. يوب، وين ميتي؟ وين ميتي؟ ميتي برشلونة. حلو والله حلو. قلت له وين ميتي؟ قال لي ميتي ببرشلونة. اثنين، ثلاثة. لا، جايكم والله جايكم. لا والف لا. شنو هذا؟ ما هذا الحارس؟ هذا ليس حارس، هذا بعبع، هذا جول، هذا فتاك، هذا حارس مغوار. عنكبوت البتروس بير والشاهين، الصقر الشاهين. مجنص، يعني تخيلوا حتى من نلعب play بليارد فيفا مجنص ما يعرف. 3. هي فين؟ طبق طبق. وين طبت هي؟ يتفضل بالجائزة مصطفى ستار جبار. الهدية مقدمة من قناة الشرقية. اشكر كل الناس اللي ساندوني وقفوا وياي لين قدرت اصيد هاي وفوز المنتخب، الحمد لله والشكر. الجاي احسن، مو؟ واحب اهدي هاي ال 100 دولار الى صاحب الفضل علي اللي ما اعرف اسمه. تير شتيجن. نور صبري. اجابك عليه وحطه بعارضه. لا لا لا، اوه، what happened؟ oh my God، wow. قبل ما ننهي الفيديو بس نريد نحكي وياكم شغله مهمه. اسفين لين تاخرنا عليكم، كل ما نسوي شغله تطلع لنا شغله. لا عبالكم احنا هنا بالغربة بس مرتاحين ونسوي طلعه وهاي، لا والله العظيم احنا هم يعني هنا واحد يفكر بالعيشه، مرات ما عنده فلوس، مرات okay عنده، ممكن يقعد بمطعم الناس تشيله وتدقه، يعني شكو بيهم مو؟ صحيح، اي والله. والله. فشوفوا، ضرغام الولد اجى وراح نبدي وما راح نوقف، okay. ممكن مشاهداتنا تنزل، بس هذا ماكو دليل بان احنا راح نستسلم ونرجع ونقول لا خلاص بعد هاي احنا بعد ما لنا مكان باليوتيوب. لا، المكان مالتي، اليوتيوب مالتي. لك عاش. والله مالتي. زوج واحد من الطريقة ما نخلفك. المهم حبايبي، مصطفى ستار نفسه مصطفى ستار اللي بدا بالموبايل وهاي بعده بالموبايل. لك والله صحيح. خوش، بس هالمرة هذا iPhone. ف ذاك دوز. لازم تكون الفيديو وتسوون لايكات، كل يسوون الفيديو. لايكات وتوقفون وياي وترجعون، والناس اللي بالانستغرام اللي لغت صداقه من عندي بعد لا ترجعون رجاء، لان راح يجون غيركم، هذولي شافوني، okay؟ اوه، قويه. قويه. كلش. okay، والله احكي من كل قلبي، لان الناس اللي تخلت عني بعد ما رد ترجع لي. صحيح. انت جاهز على مود نكسر اليوتيوب؟ جاهزين. جاهز نكسر اليوتيوب على راس كل واحد حاقد؟ لك عاش. okay، المهم حبايبي، شوفوا هذا شوي بسيط وعلى مود نونسكم، راح نرجع لكم الافلام القويه، راح نروح نتفق ويانا ويا مطاعم. طبعا محضرين خمس فيديوهات المصطفى. بس شنو، قاعد نمنتجهن، قاعد نرتبهن حتى يطلع شيء حلو. انا عندي فيديوهات بس ما منتجن، تفهموني؟ أكيد. بس احنا شو نريد؟ نريد نمشي ويا الواقع ونصور لكم. هنا الاجواء حلوة باوكرانيا. شو وقت ترجع العراق مصطفى؟ هذا السؤال هو ينطرح مو؟ اي صحيح. مصطفى احتمال يرجع ورا راس السنة واحتمال ما يرجع ورا راس السنه، يتاخر لان ضرغام يجي هنا، فاحتمال اغير رايي وابقى وياه، okay؟ ما اقدر اعرفه. فشو نقول ضرغام؟ راجعين لليوتيوب. وبقوه. وبقوه. لا تنسون انه تدعمون صديقنا. من هو صديقنا؟ من هو؟ صديقنا سلام الموسوي. صح. عنده قناة على اليوتيوب موجودة بالوصف. بدا وياي الولد بالقناة بس بعدين عافني وشرد لان عنده شغل. المهم سلام، تفتحون الوصف وتشتركون بيه وتقولوا له من طرف مصطفى ستار صديقك، واحنا ما مقصرين وياك. يلا حبايبي، ضيفونا على انستغرام مو؟ بالوصف. لا، مو بالوصف. خلي يضيفونا على انستغرام على مود يشوفون يوميات جاي يسوي اوكرانيا. صحيح. okay، مصطفى ستار سمين. لا، مصطفى ستار مو سمين، بس ياكل هذا يجوع هواي. ولك واحد غدا ثلاث مرات. لا والله العظيم مرة واحدة باليوم. المهم حبايبي، كل شيء راح يكون بخير وتمام وما راح نستسلم. يلا خليكم اقوياء. شو نقول لهم؟ مع السلامه. bye bye. bye bye.